بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي يا طلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم 20، وفي هذا الدرس سنأخذ أسئلة وأجوبة عن الوطن. عن الوطن يعني من أين أنت؟ ما وطنك؟ كيف وطنك؟ هل فيه الأشياء الضرورية؟ هل وطنك بمعنى كيف متحضر، يعني فيه حضارة أو ليس بحضارة، أو الثقافة. فمثل هذه الأسئلة والأجوبة التي نحتاج إليها في يومياتنا وكذلك في حواراتنا ومكالماتنا، فنأخذ هذه الدروس ونستفيد. فتعالوا إلى الدرس. بسم الله الرحمن الرحيم. أسئلة وأجوبة عن الوطن. الوطن عندنا باكستان، وعند الآخرين مثلا اليمن، السعودية وما إلى ذلك. فالسؤال هنا: أيسعك، أيمكنك أن تذكر الأقليات الدينية في بلدك؟ الأقليات كما نقول حتى بالأردية موجود هذا، يعني أقلية، يعني هناك الهندوز، هناك كريستيان، وهناك الأديان المختلفة والمذاهب. فالأقليات الدينية المذاهب أو الفرق. طيب، في بلدك موجود؟ فقال نعم، منها البوذية فرقة، والهندوز والنصارى وملل. ملل جمع ملة، هذه ملة نصرانية ومثل هذا، وملل أخرى كثيرة جدا. ما هي الجاليات الأكثر تواجدا في بلدك؟ طيب، فما هي الجاليات الأكثر تواجدا في بلدك؟ فللجاليات مفرده جالية، وجالية لها معنيان. المعنى الأول: الذين تركوا أوطانهم وهاجروا إلى وطن آخر. مثلا الناس جاءوا من أفغانستان ويسكنون في باكستان، فهذه نسمى جاليات. طيب، الجاليات والجالية الذين تركوا بلادهم وهاجروا إلى بلدنا وأتوا إلى بلدنا، هذه جالية. وجالية معناها كذلك أهل الجزية. أهل الجزية نأخذ منهم جزية لأنهم يسكنون في بلدنا. فهذا هو. ما هي الجاليات الأكثر تواجدا؟ الأكثر تواجدا الذين موجودون بالكثرة، الذين في بلدنا وهم أكثرية وعددهم كثير في بلدك. فقال أكبر جالية تعيش في بلدي هي الجالية الأفغانية. لا بأس، هذا نحن نقول أفغانية. طيب، الجالية الأفغانية، وهم إخوتنا في الإسلام، وطيب، وعندنا كثيرون في باكستان. طيب، هل يمكنك أن تخمن؟ آپ اندازہ لگائیں. خمنا يخمن، اندازہ لگانا. هل يمكنك أن تخمن؟ کیا آپ کے لیے ممکن ہے کہ آپ اندازہ لگائیں عدد السکان فی بلدک، عدد السکان الذین یسکنون، جتنے لوگ یہاں پر ہیں پاکستان میں کتنے ہیں، کیا ان کی تعداد ہے، مردم شماری یعنی کتنے ہیں. ان تخمن عدد السکان فی بلدک. کم نسمة کم ناسا تعيش في وطنك، ما عددهم؟ هذا أسلوب آخر. ما هو عدد نفوس قطرك بلدك؟ القطر البلد. ما هو عدد نفوس نفس واحدة بمعنى رجل واحد، نفس واحدة رجل واحد. فكم نفوس؟ رجالا ونساء وأطفالا، فكل هؤلاء داخلون في هذا. فقال حسب إحصائيات الأخيرة. الإحصائيات یعنی ہم جسے کہتے ہیں مردم شماری. احصائیات یعنی سب
کو شمار کرنا، جو آخری شمارہ ہے، جو آخری مرتبہ میں گنتی ہوئی ہے، تو حسب الاحصائیات الاخیرہ، آخری جو مردم شماری ہوئی ہے، یا سروے کذالک تستطیع ان تترجم سروے، جو آخری سروے تھا احصائیات کا اور مردم شماری کا، فإن عدد سکان بلدی قرابۃ 160 ملیون نسمہ، 160 ملیون نسمہ، 1,60,00,000 أظن. طيب، فحسب الإحصائيات الأخيرة فإن عدد سكان بلدي قرابة بمعنى حوالي تقريبا 160 مليون نسمة، 1,60,00,000 أو 16 کروڑ. فهمنا؟ طيب، نسمة إنسان، نسمة أو نفوسا. ما هو تاريخ استقلال باكستان عن الهند؟ تاريخ استقلال معناه الحرية، واستقلال معناه استقلال الدولة بذاتها، استقلت الدولة واستحكمت بذاتها، فلا يحكمها معنی حاکم بریطانی، کسی دوسرے ملک کا کوئی آدمی حکم نہیں کر سکتا. ابھی ہم الگ سے ایک حکومت ہیں اور الگ سے ایک جمہوریت ہیں. فهذا يقول ما هو تاريخ استقلال باكستان عن الهند، متى استقلت دولة باکستان، دولة عن الهند، ہند سے کب پاکستان الگ ہوا اور اس کی تقسیم ہوئی، اس کی کیا تاریخ تھی. استقلت باکستان عن الهند في 14 من أغسطس، 14 أغسطس، أغسطس معناه أغسطس، سنة 1947، 1947 للميلاد. فهذا هو تاريخ استقلال باكستان. ما هو تاريخ استقلال باكستان عن الهند؟ استقلت باكستان عن الهند في 14 من أغسطس سنة 1977. ثم ما هو النظام السياسي المتبع في بلدك؟ وہ کون سا سیاسی نظام ہے جس کی پیروی کی جاتی ہے یا جس کی تابع داری. اتبع يتبع، اتبع الطالب الأستاذ في الخلق، اتبع الطالب الأستاذ في الخلق، طالب علم نے استاد کی تابع داری کی اور پیروی کی، فی الخلق، اخلاق میں یہ پورا استاذ پر گیا ہے. فما هو النظام السياسي المتبع في بلدك؟ النظام السياسي القائم في بلدنا، القائم بمعنى الموجود. ما معناه الموجود في بلدنا؟ هو النظام الجمهوري، جمہوریت ہے. طيب، ليست حاکمیہ والصدریہ والصدارہ، بل هي الجمہوریہ. الجمہور یفصل على رأی الجمہور، فیصلہ جمہور کے رائے پہ کی جاتی ہے. کسی کو وہ ووٹ دے دیتے ہیں تو وہ لیڈر بن جاتا ہے. ثم ان شاء الله سنأخذ الدرس بعده. احفظوا هذه العبارات وهذه الجمل المفيدة والضرورية. طيب، ان شاء الله فسنأخذ إن شاء الله درسا جديدا. وهناك أمر تدريب بمعنى تمرين يعني مشق. فأنتم تكتبون وتتحدثون، آپ لکھیں بھی اور باتیں بھی کریں. استخرج ما جد من الكلمات وكون منها جملا قصيرة مغايرة لما سبق. استخرج ما جد من الكلمات، وہ یہ جو اوپر حوار ہم نے پڑھا ہے اس میں سے وہ کلمات نکالیں جدہ جو کہ نئے ہیں. وکون منہا، اور اس سے آپ بنائیں جملاً جملے، قصیرتاً چھوٹے جملے، مغایرتاً لما سبقا، اس کے بالکل عکس، یعنی وہ جملے جو آپ نے پڑھے ہیں اس کے بالکل برعکس جملے آپ نے بنانے ہیں. تو مغایرہ بمعنی مختلفہ، مختلفتاً عن الجمل السابقہ. فهذا هو التدريب.
فأنتم تكونون الجمل الجديدة المختلفة إن شاء الله المغايرة لما سبقت من الجمل في هذا الحوار والتعارف. السلام عليكم ورحمة الله. سنأخذ الدرس الجديد إن شاء الله.